اشرف داري حاله خاصه. الا مشى اشرف داري وهو تيعرف بانه الوداد concurrent الاهلي او الاهلي concurrent الوداد، يقدر يتلاقى معاه في السوبر ليغ. شنو هو الموقف ديال اشرف داري الا فكر غير في القرعة ال tirage ديال السوبر ليغ، الاهلي تلاقات مع الوداد، او ان الوداد الاهلي المصري هو ويحيى عطية الله زاد عليهم بوفال يوليو يحيدوا ال titre للجيش، وزيد عليهم رضا سليم ويحيدوا الرجاء. غتقول لي كره القدم الاحتراف، نقول لك كاينه مع ما بين البايع والشاري فتح الله، ولكن كاين اللعابه ديالنا اللي عارفين الحساسية وعارفين هاد التصريحات اللي تعطات من الاعلام المصري. ونقدر نقول لك حتى les arrière-pensées الله اعلم عندهم من حقهم، واش عندهم شوية ديال الفلوس بغاو يقويوا جناحهم مزيان، ولكن ماشي من حيث تلقى مليح، ماشي من الاندية ديالنا تضعفهم وتقزمهم وتزبرهم. داروها مع ازارو، وداروها مع مالك ايفونا خداو الوداد، داروها مع بدر بانون خداو الرجاء، وداروها مع بن شرقي خداتو الزمالك، وداروها مع الكرتي خداتو بيراميدز. فين ما كاين شي مومو شي عوينه كنشوفوا به كيطيروا. علاش؟ عندك الفلوس تاخذني انا نعطيك ردة الفعل ديالي. ردة الفعل ديالي هو ان الجامعة في واحد الوقيته كانت منعت الحراس المغاربه، الحراس الاجانب يجيو يحترفوا في المغرب. داز عندنا عثمان مع ال DHJ مع لوسيكا، وداز ايفان الدفاع الحسني الجديدي، وداز بن عبد الله مع الوداد، وداز نصر دريد مع الرجاء. فواحد الوقيته الحراس ما بقاوش كيتطوروا، الجامعة قالت لهم حبس، ما بقاوش الحراس الاجانب يجيو للبطولة المغربية. مؤخرا غترجع الحراس عاوتاني، غيرجعوا بحال اللي رجع غاية مرباح لعب في طنجه، وانتم عارفين الحراس. فعطات واحد المجال للحراس ديالنا باش نعكسوا الايه. الا غنشوف انا توجه ديال الاندية مصرية او اقليمية كتاخذ لي الصفوة، نقول لعابه ندير لهم قانون. انا راه جهاز مشرع كنشرع القانون، انا هو الجهاز الوصي المشرف على مزيان. عجباتك 450 الف دولار 500، راه تقدر تاخذ هنا غير 300، بلادك معزز مكرم وكتساهم اشعاع والانماء ديال النادي ديالك. ما بغيتيش الله يسهل عليك، ما كاينش grave المشكل. ولكن انا كجامعه غادي نقنن واحد المجال. انا ما غنهضرش على الاهلي لانني كنجبد الصداع معاهم وكيوليو دايرين لي مشاكل، وما لا خشى في الليل وما تلاعب. بلادي هذه كنضرب على مصلحتها، واللي عنده شي حاجة يسد عنده، ولكن كنضرب ونبقي كنقول كنعمم. الا غيكون نادي عربي افريقي منافس غيبدا يقلع عليا الدريسات درسه درسه، وغادي نولي نركب انا الدروس ديال السيراميك الميكا، ما نقدرش ناكل بهم الخبز ديال افريقيا، يبداو يتهرسوا لي، هما يديروا دروس صح. كنعطي هاد التشبيهات، فغنقول لهم الله يجازيكم بخير. اللي غيمشي هو عنده اقل من 28 عام يلعب في بطوله اقليمية من شمال افريقيا، من مصر ليبيا لتونس الجزائر، ينسى عليه الفريق الوطني. خاصة وانني عندي pépinière، عندي مشتل فيه الورود اللي كدير واحد المزهريه اللي كيتمناها العالم، حقل ديال خماش وديال بن الصغير وديال العيناوي ولدو اللي باغي يجي وشاد الصف، وديال ديوب وديال محمد علي شو اللي مازال تا هو شاد الصف، وديال ابراهيم دياز وديال اللاعب الوحيدي وديال العزوزي وديال الرقيقي امير ريتشاردسون، وزيد عليهم زيد لي عاوتاني عطيني شي واحد وتيرغالين، وزيد لي قشطه، وزيد لي الرائع بوشواري، غير شادين الصف باغي غير يلعبوا هادو وباقيين صغار تيلعبوا في l'Europe. فاذا كنت غتختار المجال تلعب على الصعيد القاري فالانديه ديالنا اولى. بغيتي تمشي، هذا راه العقد شريعة المتعاقدين، راه ما كنديروش القيود وكنرجعوا داك الشيء ديال النخاسه القديمة ولا نكبلك سير فين ما بغيتي. ولكن بما انني انا الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، الراعي الرسمي والمشرف الاول على المنتخب الوطني، من حقي نسن قانون بحال اللي سنيت المدرب ما يدرب جوج مرات في عام وعاود بدلته، شفت فيه واحد الشوفه فيه مصلحة باش ما يبقاش ذاك الرواج سير خيطي بيتي طلق من هذا في جوج دورات تدرب هذا ثلاثة. من حقي ندير هذا القانون بانني ما تمشيش ليا الاهلي المصري، ما تمشيش ليا الاهلي المصري لانك غتضعفني. لان ملي كدي الاهلي المصري ال Champions League تيبداو يديروا في البلاطو تيقول لك بطولتهم واعرة علينا، وفكان ما محل وحالتي. الا غنصيفطك انا الاهلي المصري وضربني بسلاحي وتغرس لي ذاك الرمح، بدر بانون يضرب لي ال penalty ال super contre بركان، راه ضربوا contre نادي مغربي او ضربوا contre الرجاء كنتو تعقلوا في الدوحة، راه من حقه professionnel. علاش غنحطوا انا في هذه المشاعر المتناقضه وفي هذه الارهاصات؟ بغيتي تلعب تما سير اخويا ترزق الله، كيخلصوا مزيان. هنا كتاخذ 150 200 300، كاين litige كاين المشاكل، كتسني على الورقة كتاخذهاش كتبقى متبوع تما تيعطيوها لك، الله يسهل عليك لانك متبوع باسره ومتبوع بالتزامات ومتبوع بمسائل ديال الاجتماعية، ما يمكنناش نوقفوا لك في طريق. رزق الله سبحانه وتعالى ورزقك الله سبحانه وتعالى خاصك تبع. ولكن في السياق الاخر المنتخب الوطني عنده رجاله. اليوم بوفال المكان ديالو هو لا قلب على راسو، رجع لعب فرنسا، لا بغى يجي يلعب معايا في كاس اوروبا افريقيا، ما يمكنلوش يشوف ليا رحيمي والزلزولي ما شاء الله كيطير في العوج ديالو، وشوف ليا بن صغير اللي مضارب مع الزلزولي على بلاصة وبجوجهم من العيار العالمي، ويشوف ليا بان ديوب كيتسنى والصيباري ديال PSV Eindhoven كيتسنى. غنجي انا نقول باسم الحب ولا حيت vétéran ولا حتى joueur d'expérience نلعبوا في كاس افريقيا، ما كايناش هذه القضية هذه، ما كايناش. اولا الاعتبار السن، ثانيا الاعتبار السياق اللي تيلعب فيه، ثالثا l'aquarium اللي كيسبح فيه هو ماشي هو l'aquarium ديال بن الصغير اللي يلعب في موناكو وتيلعب في ال Champions League، ولا ديال الزلزولي اللي علق العشرة في لا ليغا ويولي متابع وغنبداو نتسناو حنا contre الريال والبارسا ولا اتلتيكو.